محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما. تاسو کو چا د صفات نوی لیکلی د صفات ولیکئ یو بل نخیر یو بل سره کینې کتاب کولاو کوي د صفات لږ ډسکس کوي یو کس ماته راشي دلته کوي دلته شروع کوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ته کوم یو دغه دی وسوي کوم یو صورت ته جوړ کړي اعوذ بالله او بسم الله دواړه دی وي دا کوم یو صورت جوړیږي ته چې تلاوت شروع کړي ابتدائي تلاوة درمیانی سورة. ها ابتدائي تلاوت ته او درمیاني صورت ته نو دي کې اعوذ بالله ضروري کې بسم الله ضروري کې دواړه ضروري دي کې یو ضروري دی. أعوذ بالله ضروري بسم الله لازم ندي ویل شابه. ها سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم باقي قال كذا عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي والمغرب قل لله المشرق والمغرب قل لله المشرق والمغرب مغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم صراط إطباق مري دا جبي با بردك خلو سره به لیکي دا صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا غني سرب إطعام وسطا لتكونوا جعلناكم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا طاقي ده غير كنا استعلام ده أو إطباق دي بكي وسطا لتكون لام مبارك ولكي بيوا أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول راكب التكرير نكي راكب التكرير نكي ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي لام باركت وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع من يتبع الرسول
من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما هدى الله دوڑا پورو ہے کنا هدى لام پور کا هدى الله پور کا هدى الله الذين هدى الله هدى الله وما كان الله ليضيع بعد مخرج تجيبه ورسو كما زوايا وقفك واخلا مخرج تجيبه ورسو ليضيع شندو بكي داخل نشتري ليضيع شندو بكي بيخينا حركات ها تشندو نادا کی شندو نا شندو بوضات کی هز داخل نشتري ليضيع ده باب كنا كي ليضيع شندي پزای ولاړی او چې ته شونډي راکې نو بیا و پزای جوړیږي ليضيع ایمانکم ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم جوا لرؤوف رحيم لرؤوف رحيم جو پس قناة عليا چې د لاندې جمع منصر ولګي ښه زهت مشکوکه بل کسره شو بسم الله الرحمن الرحيم بجاوز وشتك ها قد نارا قاد نارا تو ناظری والے که حفظ والے حفظ والا مونږ راشه سات راشه حفظ والا راځي خپ نمبر باندې ناظری ور سره بیا سبق زده ته ولګل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد نرى تقلب قد دال کی قلقله ده قد نرى تقلب وجهك في السماء في السماء ذاك كان في السماء فلنولينك قبلة باقي قلقلة ده كان قبلة ترضاها فولي وجهك وجه جيم کی سدی قلقلة ده ها فولي وجهك وجهك شطر المسجد
شطر المسجد الحرام شطر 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 طا بركة شطر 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 المسجد إطباق دي بكي اسمات دي بكي جواب بران خلي كان شطر المسجد الحرام شطر المسجد الحرام حرام را بركة حرام حرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل بغافل خلت كده وسط حلقة دي لما بدك غين يا قاين ندي مرة وندي خلي ولدي بغافل مرة مبوزة كنا بغافل مرة مبوزة بخلك يوا بغافل غين هو سنوي أغ و أغ بغافل ده اسمه مرايكي عما يعملون جوزك بالكسرة اف ده غور سروكا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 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 كما أرسلنا فيكم رسولا أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني بارك ويتولى فاذكروني خلب كدكوما فاذكروني تول لاندي ريخا فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون كاف كبا همس لغتوكي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة صاد كي إطباق دي استعلاء ندابة دغسر داكي بورفرا بالصبر خدي كبا بالصاد أو بالضاد كدوارو كي ده شون داخل نشتيخا بالصبر والصلاة
بالصبر والصلاة بالصبر بابا مقلقلة بالصبر والصلاة والصلاة بالصبر والصلاة شنو اللي ببكي هذا كيخا إن الله مع الصابرين إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء أموات ما ورشان همسة بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صابرين شنو داخل بكنيش تخا وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة أصابتهم دي خوا توجهكم سادة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسول نبيا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدنا علما وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.